بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم. أحاول في هذا الشريط الثالث الخاص بتفاعلي مع نداء وزارة التربية الوطنية أن أتناول موضوعا آخر له أهمية قصوى في تطور تعليمنا في بلدنا الكريم. سأتناول في هذا الشريط مجال حيوي، وهو مجال تكوين المدرسين أو المعلمين، لا مشاح الآن في التسمية. بداية أقول بأن هناك ملاحظات لدى المتتبعين للشأن التعليمي في المغرب. مفادها أننا غالبا ما نتعامل مع أزمة التعليم في المغرب بشكل تقني، خصتنا هذه ولا خصتنا هذه، أشياء اللي هي تقنية كما قلت في الشريط الماضي، وكانت في الشريط الثاني، وكانت قضية عقدة البيداغوجية إحدى التقنيات وإحدى العقد التقنية التي نعتقد بأننا يمكن أن نحل بها قضية التعليم في بلدنا الكريم. وهذا يعني ضمنيا أن عندما نهتم بالتقنيات أننا لا نهتم بما هو أكبر من التقنيات، وهي التصورات والاختيارات العامة للتعليم. ليس هذا هو مجالها في هذا الشريط، ولكن هذه كملاحظة أساسية. غالبا كما قلت في الشريط الماضي ما ينفرد شخص بعينه أو مجموعة أو لجينة بتحديد ما يجب أن يكون، بتحديد الوسائل أو بتحديد ما يجب أن يكون عليه التعليم في البلد، وهذا كذلك وهذه كذلك قضية خاطئة. لم نجد في يوم من الأيام لنكون تصورا معينا حول قضية أساسية جوهرية من مثل هذه القضايا كقضية تكوين المدرسين. كيف نكون هؤلاء المدرسين؟ لا يمكن أن نتحدث عن تكوين المدرسين بدون أن نتحدث عن تعليم في مجمله كيف نريده، لأنه بناء على القصد العام، على الهدف الأكبر، نطور التكوينات التي نريد. ولكن على العموم هناك ما يمكن أن أسميه بالشروط الأساسية الواجب توفرها في أي إنسان يتصدر الأقسام ليعلم الناس. إضافة إلى ما هو معلوم لدى الجميع، هناك خصوصيات خصوصا في عصر التقدم وعصر العلم. لا أريد أن أقارن بين فنلندا التي تعرفون، ولا بين كوريا، ولا الولايات المتحدة الأمريكية وأستراليا والنمسا وألمانيا كدول رائدة في هذا المجال، ولكن يجب أن نستفيد من تجربتهم. إن المعلمين والمدرسين في هذه البلدان يتوفرون على إمكانيات علمية عالية. لماذا؟ لأن التصور القابع وراء السياسة التعليمية في هذه البلدان عميق ودقيق، لأنهم يعتبرون أن مهمة الذي يكون في القسم أعقد وأهم من مهمة أي إنسان يتعامل مع المادة أو يتعامل في التجارة أو ما إلى ذلك. لا يمكن لمن يجهل تعقد العملية التعليمية التعلمية، يجهل تعقدها، يعني قد يعلم أو نقول قد يعرف ولكن لا يعلم. أكثر من ذلك ممكن أن يكون يعرف أو يعلم ولكن لا يتجلى علمه في سلوكه. قد تكون هذه الأمور. بالنسبة لهذه الدول علمت من زمان بأن العملية التعليمية لها أبعاد مختلفة ودقيقة، يجب أن نهيئ لها أناس يستطيعون القيام بها. لذلك نرى في فنلندا، نرى في كوريا مثلا، في الدول التي تحترم نفسها، في ألمانيا كذلك، على أن الذين يتم اختيارهم لمزاولة مهنة التعليم من الروض إلى نهاية التعليم الثانوي لا بد وأن يكونوا قد حصلوا شرائطه، ومن أهم هذه الشرائط شرط العلم، وهذا العلم يجب أن يكون في الجامعات 5 إلى 6 سنوات.
هي 6 سنوات في حقيقة الأمر، يجب أن يدرسها هذا المعلم أو هذا الطالب الذي سيصبح معلما، يجب أن يدرسها. تتناول كل أبعاد الشخصية الإنسانية، تتناول كل سيرورات الفعل التعليمي، تتناول ما هو إداري في التعليم، تتناول ما هو بيداغوجي في التعليم، تتناول الفلسفة العامة للتعليم، تتناول تاريخ التربية، تتناول فلسفة التربية وأنثروبولوجيا التربية، تتناول كل ما له علاقة بمقارنة المناهج، كل ما له علاقة بالتعليم، سيكولوجي واجتماعي وما إلى ذلك. لا يمكن أن يحصل أي طالب هذه الأمور في ظرف 2 سنين، بل سيكون طالب أراد أن نشغله فشغلناه. المصيبة في بلدنا أنه يمكن، وهذا حصل وأنتم تعرفونه، أن ندخل ناس لم يتلقوا تكوينا التعليم توظيف مباشر. عباد الله، واش بلاد تحترم نفسها تدير في التعليم الرجال تيدخلوا بالتكوين المباشر، يعني تدير التوظيف المباشر؟ هذا عبث. أنا أعرف قد تكون هناك أزمة اقتصادية أو هناك أزمة وجود معلمين، لا تكن أزمة وجود معلمين، ولكن يجب ألا نصدر من لا يمكن أن يتصدر التعليم، لا يمكن، لأننا نخرب شعبا، نخرب أبناءنا بهذه الطريقة. لن يستطيع أن يفهم ما يقوم به أصلا. في فنلندا ليس فقط أن يكون عنده تعليم عالي، وفي ألمانيا كما قلت في الدول تحترم نفسها، بل يجب أن يكون من الأوائل، 10% من الأوائل هم الذين يمكن أن يدخلوا لهذا المجال. لذلك فالاستراتيجية الدولة عندنا يجب أن تذهب في هذا الاتجاه، وهو البروفيسيوناليتي من جهة، العلم من جهة ثانية، وكذلك نحن نمنح لهذا الطالب الذي دخل معترك الجامعة، نمنحه الوقت ليطور شخصيته ويصبح رجل أو تصبح امرأة متزنة لكي تقوم بالتدريس، وأن نعلمهم كذلك وأن ندربهم على شيء أساسي، أن يتقنوا التدريس في مجالات مختلفة لها علاقة بتخصصاتهم. القضية في هذا المجال أو الإشكال في هذا المجال هو كالتالي: في المغرب وجب لكي نتجاوز ما نحن عليه الآن أن نفتح المجال للمعلمين والمدرسين الحاليين ليكملوا تعليمهم. هنا نضرب عصفورين بحجر، يتعلمون من جهة ويحصلون كذلك اطمئنانا ماديا وهو يحتاجونه بالأساس. لا أريد أن يكون الاطمئنان المادي هو الأساس، ولكن وجب أن تصبح مهنة التعليم مهنة محترمة ماديا، وألا نقبل فيها إلا أولئك الذين حصلوا أدنى الدرجات العلمية وعندهم كذلك منحة شهرية محترمة. هذا الأمر ليس من السهولة، وليس بالسهولة التي نعتقد، هو معقد وهو بروسيسوس قد يحتاج منا وقت، لنقول 10 سنوات 15 سنة. يجب أن نخرج من هذه الدائرة وأن نصبح لا نوظف في هذا القطاع إلا من حصل شرط العلم من جهة. سأتي إلى الشروط الأخرى. هؤلاء المعلمون وجب كذلك أن نضع فيهم ثقتنا المطلقة إذا كوناهم في تطوير أنفسهم وفي تطوير مناهجهم وفي تطوير طرقهم البيداغوجية، أن نفتح لهم المجال ليبدعوا وهم قادرون على الإبداع لأنهم بشر، وقسمة العقل متساوية بين الناس، لا أن نحجر عليهم. هذا ليس من البيداغوجية وليس من السياسة التربوية في شيء على الإطلاق. أريد أن أشير في هذا الإطار دائما داخل هذا العنصر الأساسي والمعلمين كذلك نقابات التعليم. يجب أن ننظر إليها بطريقة مختلفة تماما، وأن تنظر هي كذلك للوزارات بطريقة مختلفة. يجب أن تصبح هذه النقابات شريك أساسي في تطوير السياسات التعليمية
ليس فقط في المطالبة بالحقوق، ولكن في تطوير السياسات التعليمية، لأن فيها طاقات، ويجب أن تولي اهتمامها إلى تطوير البلد، لا فقط إلى التركيز على الحقوق وهو أمر مطلوب، ولكن التركيز على الحقوق بشكل بإبداع الحلول، ليس فقط بطلب الحقوق وإيقاف التعليم. وهنا أريد أن أشير إلى قضية أساسية. لماذا يضرب معلمون وأساتذتنا بنفس الطريقة منذ سنوات، وهو أن يقفوا وأن لا يقوموا بأي شيء، أن يوقفوا أن يوقفوا الدورة التعليمية؟ هذا خطير جدا، وليس طريقة صالحة بتاتا وعلى الإطلاق. أنا أفضل أن يفكر معلمون ونقاباتنا بطريقة أخرى للتظاهر. لماذا لا نفكر مثلا في هذا الإطار، عوض أن نجلس وأن لا ندرس، أن ندرس، ولكن أن ندرس في هذه المدارس وأن نسكن في هذه المدارس، أن نقوم بواجب أن نسكن فيها، أن ندرس فيها بالليل وبالنهار وحتى الساعات الغير مطلوبة منا، أن نبذل أكبر ما يمكن أن نبذله، وأن ننام في هذه المدارس لأداء واجب، أن ننام بشكل من أشكال الإضراب، وهو شكل من أشكال سموه اعتصاما. التعليم يجب أن لا يقف، يجب أن يستمر ولو جلسنا نحن في هذه المدارس. إذا أردنا أن نحقق مطلبا يجب أن لا نضر حقوق ناس آخرين. لذلك يجب حتى أشكال الاحتجاج يجب أن نخرجها من دائرة التخلف، وهي المقاطعة التامة لكل شيء، لأن هذا لا يأتي بخير للبلد. إمكانات البلد على العموم متواضعة، إضافة إلى وجود مفسدين وفاسدين فيه. هل الحل هو أن ندمر الأطفال، أن ندمر الشباب، أن لا ندرس؟ ليس بحل على الإطلاق. إذن فكرت نقابات في بلدان متعددة في أشكال مختلفة للاحتجاج ونجحوا فيها. يمكن أن نفكر نحن كذلك بطرق أخرى وأن ننجح فيها، ولكن بدون أن نضر الآخرين. كذلك، وهنا أشير إلى نقطة أساسية من تجربة مثلا في فنلندا، معروف التجربة الأساسية وهي تجربة تحتاج كذلك التدريس، تحتاج كذلك نوع من التركيز عليها لكي نفهمها. كنت قد قلت في شريط ماضي بأن النساء عندنا معهم إشكال كبير في الغيابات. المفارقة التي وجدت في فنلندا وهو أن أغلب رجال التعليم نساء، 97% في الحضانة نساء، 76% ابتدائي نساء، 67% ثانوي نساء. إذن المشكل أين؟ ليس المشكل في المرأة، وهذا ما قلته، ليس المشكل في المرأة، في الثقافة القابعة وراء سلوكات المرأة وراء سلوكات الرجل كذلك. إذن ليس المشكل في المخلوق كمخلوق، ولكن في القناعات التي توجه سلوكه. هذه القناعات ما هي؟ إذا كانت قناعات نسائنا في التعليم أو رجال في التعليم هي أن هذا البلد يأتي عنده وأهل هذا البلد يأتون عنده في المرتبة الثانية بعد ذاته، فلا يمكن أن ينتج سلوكا أفضل من الذي أنتجه. إذن سيكون أنانيا في هذا الأمر، وسيعمل على خدمة ذاته قبل خدمة وطنه. إذن يجب أن نفكر بطريقة أخرى في ثقافتنا التي توجه سلوكنا، وكذلك أن نطور آليات جديدة في التعامل مع النساء في قطاع التعليم. ما معنى آليات جديدة؟ أن نعطيهم أوقات تناسبهم بالضبط بناء على الخصوصيات الثقافية، دور المرأة في البيت في المغرب، دور المرأة أن نعطيهم أوقات لا أقول أريد أن أقول أوقات تراعي خصوصيات الزوجة. يجب أن نفكر فيها، هذا شيء تقني. بل أقول وإذا كنا حوامل كذلك أن نعطيهم حقوق
خصوصا في الشهور الأولى التي يمكن أن تشتغل فيها بأن تختار عدد الساعات بالضبط التي تستطيع أن تشتغلها. بل لماذا لا نقوم في حالات معينة، في حالة مرض هذه الزوجة أو قبل مرضها أن نعين لها بديلا يرافقها، فإن استمرت فبها ونعمت، وإن لم تستمر أتمه العمل. هناك طرق متعددة، هي تقنيات، لست أنا من يقولها. وهناك من المقترحات إذا فتحنا الباب على رجال التعليم أنفسهم سيعطون مقترحات أساسية في هذا المجال. إذن أولا إرجاع القيمة للتعليم ولوظيفة التعليم بفتح المجال للمعلمين والمدرسين بأن يطوروا أنفسهم، الموجودين الآن أن يطوروا أنفسهم، هذا من جهة، وأن تكون رواتبهم محترمة، وكذلك ألا نقبل من الآن إلا أولئك الذين يحملون تخصصات بعينها أو عندهم صيرورة من التعليم خضعوا لها تؤهلهم لأن يقوموا مقام المعلم أو مقام المدرس، لا أن يكونوا طلبة مبتدئين أو تلاميذ مبتدئين. بل يجب أن نعطي لأنفسنا وقت ولهم الوقت. أنا أعرف أن البلد يحتاج إلى مدرسين وخصاص موجود أكيد، وهذه لحظة من لحظات تآزر المغاربة فيما بينهم حول وطنهم، حول قضايا وطنهم. يجب أن نضحي في هذا المجال، ولا أدعي من خلال هذا الكلام أنني أضحي وأن هناك من لا يضحي. هناك من يضحي وهناك كذلك كما قلت من لن يضحي. في نفس الأمر يجب كذلك في هذا الإطار بعد أن يتخرج هذا الأستاذ، بعد أن يدرس هذا الأستاذ، بعد أن يدرس، أن تكون عنده فترة خاصة للتكوين المستمر. يعني بعد 4 سنوات كما هو في اليابان خصو يرجع ويدار التست ديالو ونعرفوا فين وصل، ونقول إذا كنت عيان خصك تقرا، ويعاود يمشي يقرا ويعاود يرجع يكمل، لأن التقدم العلمي لا ينتظر، ولأن الإشكالات البيداغوجية يعني ليس لها حد، وإذا تقادمت معرفته لا يمكنه بتاتا أن يساهم في الحلول، خصوصا وأن الفلسفة التي أفكر فيها وأعتبرها جوهرية، وهو أن تصبح مدار العملية التعليمية التعلمية أو المحدد لها بالأساس ليست في القسم ولكن على العموم، يصبح هناك مجال كبير وواسع للحرية عند المدرسين. وإذا كان هؤلاء المدرسون غير مؤهلين لإنتاج الحلول وما عندهمش منهجية، خصوصا الذين لم يتكونوا ولم يطوروا ذواتهم، فلا يمكن أن بتاتا على الإطلاق أن ننادي بهذه المبادئ. يعني يجب أن يبقى محجور عليهم وأن تنزل عليهم البرامج من السماء، وهذا أمر يجب أن نتجاوزه، ولا يمكن أن نتجاوزه إلا بإعطاء هؤلاء الناس، هؤلاء المدرسين، هؤلاء المعلمين، أن نعطيهم تكوين يسمح لهم بأن يبدعوا. ولذلك على الجامعات أن توفر في أسرع وقت ممكن مسالك البيداغوجية، ويجب أن تتبنى هذه المسالك في الكليات على الأقل، ولو كنا لا نخرج عدد كبير منهم، ولكن لنبدأ المرحلة الأولى وأن نرفع من مستوى الذين نوظفهم في قطاع التعليم. ثم إن البيداغوجية لا علاقة لها بالتوظيف. أنا أقول يجب أن تفتح شعبة البيداغوجية مثلا أو مسلك البيداغوجية، ولكن لا تكون علاقة مباشرة بالتعليم. من أراد أن تكون في البيداغوجية فليتكون، ولكن الدولة تخضع من ضمن هؤلاء، يجب أن يكون عنده تكوين في البيداغوجية تخضعهم هم أنفسهم إلى امتحان خاص عبر مراحل معينة لتختار 10 ولا 15% الجيدين منهم، هم الذين يجب أن يعملوا أو يوظفوا في قطاع التعليم. أما الباقون فيمكن أن يوظفوا في قطاعات مختلفة، لأن البيداغوجيا ليس مجال فقط العملية التعليمية التعلوية، فهناك قطاع اجتماعي، هناك المدارس الحرة، هناك مجالات كثيرة، هناك بيداغوجيا الاقتصاد، هناك بيداغوجيات متعددة يمكن للإنسان أن يشتغل فيها وضمنها. كذلك ليس فقط المعلمين والأساتذة، ولكن هناك عنصر أساسي كذلك يجب أن نفكر فيه. كل القيادات التربوية بدون استثناء يجب أن نرشح لها ذوي الكفايات والقدرات القيادية والمهارية الأساسية بدءا من وزير التعليم، لأن الذي عندما يأتينا وزير سياسي لا علاقة له بالتعليم،
ويأتي بفريق يريد أن يشتغل معه، ويأتي باستراتيجيات ما أنزل الله بها من سلطان، ويبدأ بقوة القانون في إنزال مجموعة من الإشكالات والمشاكل على هذا القطاع، وهو لا تنقصه المشاكل أصلا. ماذا يقع؟ خراب. لذلك عندما اقترحت في البداية أن يكون عندنا مجلس على التعليم، وأن تكون عندنا المركز الوطني للتكوين، المركز الوطني للبحث التربوي، والمركز الوطني للتقويم التربوي، والمركز الوطني للمناهج والكتاب المدرسين، لكي لا يأتي أي وزير في المستقبل ويريد أن يحدد السياسات ويريد أن يحدد البيداغوجيات وهو لا يفقه في البيداغوجية شيء، وهو نزلت عليه الوزارة هكذاك، نجح في حزب سياسي معين وانتهى الأمر وعين وزيرا. أنتم تعرفون أن في المغرب ممكن يكون وزير الفلاحة، وزير الاقتصاد، يكون وزير تجهيز، وغدا يصبح وزير التعليم. ما هي القيمة المضافة لهذا الرجل في هذا القطاع؟ هل إذا كان الأمر يتعلق بأنه سيدير اتركوها بدون وزير، أما يأتي وزير بقرارات عشوائية، خصوصا وأن جل الأحزاب السياسية، إن لم أقول كل الأحزاب السياسية في المغرب، لاحظوا معي حتى الآن لم يعقد أي حزب سياسي في المغرب مؤتمرا استثنائيا عن قضية التعليم. يعقد مؤتمر استثنائي على شي قضية بالنسبة لنا احنا تافهة ثانوية، ولكن هل فكر أحد وزراء، فكر أحد الأحزاب السياسية، فكرت أحد الأحزاب السياسية أن تعقد مؤتمرات استثنائية لقضية التعليم وأن تجمع كل أطرها وأن تقدم مقترحات، شي مقترحات يقدمها الناس بيناتهم؟ حزب يجب أن يقدم برنامج مبني على أصول علمية، وحزب هذا أصول علمية وعلى دراسات، لأن هذا الحزب يجب أن تكون عنده هو كذلك هيئات علمية. هذه الهيئات العلمية هي التي تصدر له السياسات العامة في التعليم وفي الاقتصاد وما إلى ذلك. هذا الأمر غائب، قد يكون عنده بعض الرجالات هنا وهناك. ثم إذا العشوائية، هذه العشوائية تنعكس على تعليمنا مع أي وزير كان. أنا لا أقصد هذا الوزير الموجود الآن أو وزير قبله، ولكن من الاستقلال إلى الآن هذه هي قضيتنا الأساسية. هذه قضية من القضايا الأساسية، وليست هي فقط قضية أساسية، ولكن قضية من القضايا الأساسية. إذا كانت القيادة داخل القسم تحتاج إلى شروط، فكذلك القيادة خارج، القيادة العامة في الوزارة تحتاج كذلك إلى شروط. كل شيء يجب أن يكون بالاستحقاق، الاستحقاق العلمي، ليس فقط هكذا. من القسم، التلميذ يجب أن ينجح بدون استحقاق، يجب كذلك أن ينجح بالاستحقاق. لا أريد أن أطيل، سأقف عند الحد، وأتمنى من الله أن أكون قد أصبت فيما أقول أو فيما قلته. أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.